السلام عليكم. وعليكم السلام. ها هلا صرت معلم عن جد. ولك انا طول عمري معلم، بس كنت متخبي. ها وين كنت متخبي؟ من يوم يومك ولد عن شاكر، ليكو علام الكف لساته على وشك. لك تضرب بمسحك ما اغلظك. المهم هلا شو اخبار الحكم؟ عدموه؟ طلع بسبع ارواح. طلع براءة؟ حكموه مؤبد. شو بدك احسن من هيك؟ كنت بدي اياه يموت، كنت ارتحت اكثر. هيك مشاريعي ممكن تطول. يخرب بيتك، قلبك شو قاسي، ولك انت ما بترحم؟ لك انا من وقت ما ولدت لهلا ما حدا رحمني، من طول عمري وانا مقهرم. ابي من وقت ما وعيت على الدنيا وهو يضربني على الرايحه والجايه، لك ما كنت افهم ليش. هيك لحتى مات وما خلف لي شيء وراه. وامي كمان لما تجوزت صارت على اضرب من ابي. ياما مستنيهم هي وجوزها على باب الصاق تحت البرد والزمهرير والمطر. خشب هذا اللي جواتي، خشب، ما عاد اقدر ارحم حدا حتى اللي بيستاهل الرحمة. انسانه وحيده هي اللي عم تحس بوجعي. شباب، عم تشوفها العفاف؟ كل يوم. لك من كثر ما بحبها بلشت اكرهها يا رجل. اوف، ليش بقى؟ لك رح تموت حالها عليه، بتحبه. كل ما بشوفها عم تبكي عليه بيجي على بالي اخنقها بايدي واقتلها. لك امتى بدها تنساه؟ امتى؟ كيفك يا جابر؟ متضايق يا عمي، متضايق لاني مظلوم. والله العظيم، والله العظيم ما خلفت لك وصيتك يا عمي، مشان الله سامحني. الله يسامحك ويكون بعونك. لا تزعل جابر، وطمن بالك، أنا رح أستناك، رح أستناك كل العمر. بعدين إلا ما يجي يوم وتطلع فيه ورح تلاقيني قدامك. سامحيني يا عفاف، سامحيني، أنا كنت عنيد وما فكرت غير بحالي. كيف عبير؟ ليه ما جبتيها معك؟ عفاف قلبي لطف، بدي اشوفها. ما حبيت تشوفك وانت بهالحالة. جاء عبالي تضل بنظرها النسر اللي طاير بالسما. النسر تحطموا جناحاته وبعمره ما بقى يقدر يطير. خلص خلص، المرة الجاية رح اجيبها اكيد. ما بقى في زيارة تانية. عفاف ديري بالك على عبير، قولي لجابر مات، خلي صورتي حلوة بعيونها. وانت لا بقى تيجي لهون، انسيني، انسيني وشوفي حياتك، ما في لزوم تستنيني، الحياة ما بتتحمل انتظار. لا، أنا رح أستناك ورح نضل سوا. اسمعيني للآخر عفاف، أنا حياتي وقفت هون وأنت لساتك صبية والحياة قدامك طويلة، لا ترتبطي فيني. أنا بعرف اللي خبت لي الحياة، طلع من هون ما في إلي، وإذا طلعت مو قبل 20 سنة. عفاف نحن تربينا سوا وعشنا سوا أحلى سنين عمرنا، وكنت معاكي من أسعد الناس. نحن رح نضل سوا. عفاف، أنت طالقة، طالقة، طالقة. لا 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 تقولها جابر، الله يخليك. رح توصلك ورقتك بعد كم يوم، مشان الله سامحيني. عمي دير بالك على عبير، أنا تركت أمان برقبتك. ها ذبحتني يا جابر، ذبحتني مرتين. ندم رماني مثل ما بيرمي المحرمة الوسخة، يضيع عن كل دمعة نزلتها من عيني مشانه. يا ضيعان الأيام اللي قضيناها سوا. ما دام خاين ليش عم تبكي عليه؟ تعهدنا إنه نقضي الحياة كلها سوا. أنا كنت ناوي أعيش معه على الحلوة والمرة، بس تخلى عني، طلقني الخاين. اسكتي لكان، ما دام في كل الصفات انسيه، احسبيه ما كان. رح انساه، ما بقى افكر فيه، وبس تخلص العدة رح اتجوز اول واحد بيتقدم لي. اعملي يلي بدك اياه، حاجة تنقي، وجعتي لي راسي. مرحبا عفاف. اهلا انور، فوت. كيفك؟ مرحبا عمو، تعي لعندي حبيبي. يا عيني يا روحي، ليكي شو جبت لك؟ تفضلي. شبك عفاف؟ ليش زعلانة؟ جابر طلقني. شو هالحكي؟ عظيم، كثير منيح. عظيم لأنه طلقني؟ كان قصدي اقول انه هذا عمل بطولي. جابر طلع بطل وشام، ما رضي يحكم عليك مؤبد مثل ما له محكوم. يا عفاف انت لازم تعيشي ايامك، انت لساتك صغيرة وحلوه ولسه المستقبل قدامك. انا ما اكون محله بعمل نفس الشيء. كل الرجال مثل بعض، كلكم مثل بعض، ما بتسدوا تلاقوا حجه لحتى تخلصوا منها. بالعكس، في رجال ما عم يلاقوا حجه ليوصلوا لكم. يا عفاف جابر ما غلط، بالعكس جابر كان بطل وشهم ورحيم، رحمك ورحم الصغيرة اللي بدها تعيش بلا أب لو ضليتي على ذمته. عفاف هالبنت بدها أب يحميها ويرعاها. أبوها الأصلي رماها، قال ما بده إياها، اللي ما بدي أشوفها خبريها إني متت. كبير جابر كبير، وكل ما له عم يكبر بعيني أكثر وأكثر. ضحى بكل شيء بملكه مشانك، مشان هالطفلة الصغيرة ومشاني. مشانك؟ اي نعم. رح اقول لك، لما حاولت ساعده يهرب قال لي لا توقع معي يا انور، روح. انا في دين برقبتي لجابر ولازم اوفيها. عفاف هالطفلة بحاجة لأب، وبيساعدني إني أكون بدل أبوها، إذا أنت بتوافقي طبعاً. شو قصدك؟ بتخليني أسعد إنسان بالدنيا إذا بتوافقي تتزوجيني. مستعد أعمل المستحيل لأسعدك وأسعد الصغيرة. شو هالحكي؟ أنت عم تحكي جد؟ أنا بعمري ما كنت جدي مثل هلا. أنت؟ أنا كل عمري ما فكرت إنه أكون إلك. ولا أنا بعمري ما توقعت إنه حلمي يوصل لهون. ليش واقف هون؟ تعال شوف، تعال معي لجوا احكي لي شو صاير بالشارع. حاضر. حميدو! لك قلي شو شافك مش الضوء؟ لك نحن بالليل ولا بالنهار؟ لك هلا احكي لي بلا جنان شبك. قلي نحن فايقين ولا صاحيين ولا نايمين ولا شو؟ لك اخي من جهتي انا صحيان، شبك احكي لي والدنيا نهار. طلقها. العمى بهالسرعه؟ وانا طلبت ايدها اليوم. يخرب بيتك، وافقت؟ ما بعرف، بدها توافق يعني بدها توافق. شو اللي خلاك تتأكد؟ ما بدي اتأكد ولا بدي شيء من هالدنيا كلياتها، بدي اياها توافق وبس. عفا. الله يكملك بعقلك ويعطيك على قد ما بتستاهل. اليوم بتخلص عدة.